رسالة للكوفيين، امضرا ما سمعناكمش هاد يومين. ها ها هي السماره، ها هادي راه السماره، هي ساندريستان صيفطات الصواريخ لتما، تم استهداف المدنيين، ما سمعناكمش. ياك السماره بلادكم، انتم مغاربة ولا لا؟ لكم اصحاب ولي ايران تحية، ولي طهران تحية. ها هي ساندريستان، ها هي شكون اللي كدعمها؟ ماشي ايران؟ ايوا ما سمعناكمش. الناس ديال السماره ماشي مغاربة، ماشي خوتكم في الاسلام وفي الوطن، ولا ما سمعناكم كاع؟ سبحان الله العظيم، انتم هاد البراني اللي كتفيقوا ليهم المغاربة بحالكم، ما سمعناكمش. ها وقفتوا port على قدو في طنجه وما قدتوش ديروا وقفه احتجاجية ضد هذا الشيء. وما فهمتش، انا ما فهمتش السؤال، واش عندكم جوازات سفر مغربية ولا جوازات سفر فلسطينية ولا حتى ايرانية؟ حيت انا ما فهمتش، ما باش تدخل ليا للدماغ ديالي. ما سمعت حتى شي فلسطيني تيغوت كيهلل تيقول لك لا لقصف السماره، ولا شي ايراني قال لا لقصف السماره. ولكن نتوما عادي عندكم تقصف بلادكم عادي، وماشي اول مرة كتوقع، فايت وقعت عاوتاني تقصفات صنداليستان ديك البلاصة ولا ما عرفت فين، ومات واحد المغربي الله يرحمه نزل يتزوج، مع نزل يتزوج جا فيه الصاروخ مشى، ولكن ما سمعناكمش عاوتاني. في الاخر حنا اللي كنحطوا المغرب هو الاول، اللي ولينا خونه للوطن، حنا خونه للوطن وانتم زعما ونعمه حب الوطن.